ال pourcentage، نسبة اللي تشوفها انك تفوز برئاسية 2014؟ La réponse est simple. لو كان الشبيبة تحرك، تفطن، ويعني تفوتي بزاف، je pense ان شاء الله نربحوها. تعرف علاش؟ 70% des Algériens عندها اقل من 35 سنه. لو كان يفوتوا، شكون يحبسهم؟ حتى واحد ما يحبسهم. وانايا شكون يضمن لك انه الشباب كاع يفوتي عليك؟ ماشي كاع يفوتوا عليا. لو كان يفوتوا عليا 51% فيها البركه. تفوز برئاسيات. ان شاء الله وربي كبير. طيب، نبداو معرض الصحافة مسيو نقاز. نبدا ب Le Soir d'Algérie. Le Soir d'Algérie كتبت لك، ça c'est à propos de l'ambulance de paiement: l'Algérie est entrée dans la déficit. الجزائر الآن يعني دخلت في مرحلة العجز هكذا اقتصاديا، يعني نعتمد كثير على البترول. وش رأيك مسيو نقاز؟ 98% تاع les devises يدخلوا في الجزائر يدخلوا من البترول. À travers البترول. بترول. الدولة هذه ماهيش اقتصادي، c'est pas une économie. L'économie جاي لازم الناس يخدموا، يعملوا ويبيعوا، يعني صوالح اللي نخدموهم هنا في الجزائر. بصح ما نبيعوا، ما نخدموا حتى حاجة وما نبيعوا حتى حاجه، ماشي دوله. Donc il faut Non monsieur نقاز، هذه كاع نعرفوها، يعني هذه اي واحد في الابتدائي يعرف بلي الجزائر تعتمد على المحروقات ولازم صناعة لكن كيفاش نديروا؟ لازم diversifier la production algérienne. لازم كما قلت لكم الساعة mettre en place des zones franches industrielles pour attirer les capitaux algériens ou les capitaux étrangers. راك عارف بلي كان 7 ملايين جزائريين يسكنوا في الخارج، كاين بزاف منهم راهم باغيين ils investissent في الجزائر، بصح حنا يحبسوهم، مش باغيين. Moi je vais lancer un appel à la diaspora algérienne، يعني الجزائريين اللي يسكنوا في الخارج، باه يجوا في بلادهم، يجيبوا دراهمهم et ils investissent. انا الاول نديرها. انت ممكن تستثمر مسيو نكاز؟ ان شاء الله، mais pas aujourd'hui. لازم الحاجة تتبدل في الجزائر. المجال اللي تحب تستثمر فيه؟ Moi je veux، راني باغي des investissements productifs. هذا هو l'objectif تاعي. بهكا on va moins dépendre. قطاع انتاجي. Ouais, on va moins dépendre du pétrole et du gaz et surtout la valeur، القيمة تاع الدينار تطلع. راكم تشوفوا القيمة تاع الدينار راهي هابطة كاع. العالم راه يضحك علينا، راه يضحك على الجزائر. انا مانيش باغي بلي العالم يضحك على الجزائر. علاش يضحكوا علينا؟ يقولنا باللي ما تعملوا حتى حاجه، الدينار تاعكم ما يسواش كاع، من بعد نجبو نبدلوه، يعني يضحكوا علينا. لا، تخفيض قيمة الدينار هي dépréciation. حتى امريكا تخفض قيمة الدولار يعني. ماشي كيف كيف. الدولار راه في العالم راه يدور، راهم يشهدوا به هذاك الدولار. حنايا الدينار يضحكوا علينا عليه. لا، ماشي دوله. Il faut une économie، une économie. انت ما تعملش بالدينار مسيو نقاز، تعمل بالاورو مثلا؟ بالدينار. دوك نولي لك الدينار تاعي. انا قلت لك راني باغي عندك دينار، عندي دينار، ها ديرها لي تايا اليوم وراه الدينار. نشوفوا لا عندك العملة الوطنيه. الدينار تاعي ها 5 دينار. Voilà، الباقي بصح عليه شفت اورو شويه. الاورو، قلت لك راني رايح لسويسرا. اه OK. Congrès تاع المسلمين، بنعاون المسلمين. راني في الجزائر بصح نعاون المسلمين في اي بلاد. Je suis un musulman, un nationaliste algérien et je suis un démocrate. طيب، نروحوا الان L'Expression. جريدة L'Expression كتبت le ballet des puissants à Alger بعد زيارة يعني الوزير الاول ايرو الفرنسي للجزائر. ايضا راح يكون الوزير الاول الصيني، ثم بعده راح يكون وزير الخارجية الصيني، ثم وزير الخارجية الامريكي. وش رايك مسيو نقاز؟ الجزائر اصبحت قوة دبلوماسية كبيره، كيفاش تشوف هذه الزيارات المتتاليه؟ فرنسا راهي في أزمة مالية كبيرة، راهي باغية بلي الجزائر تعاونها مع ال déficit public تاعها، وراهي باغية فاني بلي الجزائر تعاونها في المالي فاني. الولايات المتحدة راهم بين المغرب والجزائر، ما همش عارفين لو كان يعاونوا المغرب ولا يعاونوا الجزائر. بصح l'intérêt تاع الولايات المتحدة c'est le pétrole algérien، راهم باغيين البترول تاعنا. طيب، وكانت تكون رئيس جمهوريه، لمن تميل مسيو نقاز؟ تميل للجانب الفرنسي، تتعامل كثير اقتصاديا وامنيا مع الجانب الفرنسي، ولا تتعامل كثير مع الجانب الامني والاقتصادي الامريكي؟ رؤيتك انت، في رايك؟ في رايي انا لازم نديرو une troisième puissance، une troisième force. كاين هادو les grandes puissances ما نديرو معاهم والو. Il faut qu'on constitue une troisième force comme dans les années 70 مع الرئيس هواري بومدين avec les pays émergents. لازم نتفاهموا بعض مع بعض. بصح باه نتفاهموا. لازم نحبسوا هذه السياسة تاع fermeture des frontières مع المغرب، fermeture des frontières مع تونس، fermeture des frontières مع ليبيا، fermeture des frontières مع مالي. لا، تهديدات امنيه. في ليبيا كاين تهديدات امنيه، في مالي كاين تهديدات امنيه، وفي المغرب هما اللي غلقوا الحدود وكاين تهديدات يعني مخدرات. تفتح الحدود يعني وتخلي لا لا، نفهم، دوك نفهمك. بين فرنسا والالمان شحال الف سنوات هما ما تفهموش، وضربك كي تفوت من فرنسا لالمان ما كان لا حدود، يتفاهموا، عندهم يعني une politique commune au niveau économique، au niveau agriculture. لا، هم الان البلدين في الاتحاد الاوروبي، يعني ربما عقلية مختلفه. هم راهم كلهم في الاتحاد الاوروبي الان. 15 ملايين شخص ماتوا بين فرنسا والمان. هذو المغرب شكون راهم هذو؟ نسينا باللي محمد الخامس الله يرحمه هو اللي عاون الجزائر في وقت الثوره. Il y avait des usines d'armement في المغرب، كان il y avait 5 usines d'armement. لو كان ماشي المغرب في وقت الثورة مع محمد الخامس الله يرحمه، الجزائر ما توليش تستقل. ما تنساوش هذو المغاربة مسلمين عرب وخوه، حتى واحد ما يقوليش باللي المغاربة ماهمش خوا معنا. هما مسلمين، هما عرب، وهما راهم معنا الى طول الممات. راك تدافع بشراسة عن المغرب مسيو نقاز زعني. حاجه، شوف. ماكش مغربي. لازم المغرب il a une politique claire بالنسبة la drogue. طيب، ما قلتلناش رايك في انزال العلم في سفارة الدار البيضاء؟ انا نقول حاجة سهله، انا عارف باللي الجزائر ماهمش باغيين بالحدود، نحلوا الحدود مع المغرب. et c'est vrai، لازم المغرب il a une politique contre le trafic تاع la drogue. انا كنت في مغنيه، انا شفت ناس من المغرب جايين ب la drogue، والدرك الوطني شدار؟ ما دار والو، عينيا شافت. لازم الناس يحلوا عينيهم. هذه السياسة راهي صعيبه، بصح il faut être clair مع الشعب الجزائري. ما لازمش ما نقعدوش وحدنا. الاوروبا راكم تشوف la puissance économique تاع l'Europe، دولة واحدة ما دير والو. فرنسا، الالمان، بلجيكا، اسبانيا، ايطاليا، انجليز، راهم كاع في رحبه، راهم عارفين باللي هذه la mondialisation راهي صعيبة بزاف، والجزائر وحدها عندنا قطرة تاع بترول وقطره تاع غاز، ورانا حاسبين باللي يعني نكونوا grande puissance. لا، لازم نعلو بليس شويه. يعني باش نولوا قوة نفتحوا الحدود هكذا؟ ماشي مع المغرب برك، مع تونس، مع ليبيا، مع المغرب، مع موريتانيا، mais étape par étape، شوية بشويه. بصح لازم نفكروا شوية عليه هذه، ماشي نقعدوا يعني بيناتنا. لا، ماشي هذه السياسه. طيب معليش مسيو نقاز، نروحوا لجريدة الخبر. الخبر كتبت: إفشال مخطط إرهابي لتفجير مطار حاسي مسعود بعد معلومات كشف عنها إرهابي موقوف بإليزي. مجلس الأمن قال أن عملية سيرفال اللي كانت بقيادة فرنسية لم توقف خطر القاعدة. الصحراء تاعنا الأمان تاعها صعيب. ce n'est pas facile d'assurer la sécurité du territoire. بلادنا كبيرة بزاف، ولازم on met en place des forces de renseignement et de sécurité importantes. On peut lutter, إن شاء الله, contre le terrorisme. بصح لازم ال DRS تاعنا ما يبقاش في السياسة برك، لازم يدير الخدمة تاعو يعني اساسيه، son travail essentiel qui est un travail de renseignement pour lutter contre le terrorisme. وهذا la lutte contre le terrorisme ما نجموش نديرها وحدنا، لازم نتفاهموا مع les services de sécurité تاع تونس، services de sécurité تاع ليبيا، services de sécurité تاع النيجر، تاع المغرب، تاع موريتانيا. وحدنا ما نجموش نديروا هذه الخدمة مليحه. تحب الشراكة وتحب التعاون في كل تفكيرك يعني. في العائله، est-ce que واحد وحده ينجم يخدم على العائله؟ لا، العائلة موحده، العائلة الجزائر. انت تقصد، انا قصدت لك تعاون مع البلدان الاخرى. العائلة شي، احنا العائلة الجزائر العائله. يعني يد وحده ما تصفقش. tout seul on pourra pas. لازم il faut qu'on ait une politique maghrébine commune. Agriculture, économie, antiterrorisme, finance. Sinon, ما نديرو والو. C'est pour ça que je vais revenir. 98% des devises algériennes viennent du pétrole et du gaz. 51 ans après l'indépendance. Ça veut dire بلي هذا le modèle، هذه السياسة رانا نطبقوها منذ 51 سنة ما مشاتش. Il faut changer de vision, il faut changer d'optique. Et s'il vous plaît, arrêtons de diviser pour mieux régner. طيب مسيو نكاز، نروحوا للنهار. النهار كتبت انه نبداو ب la une تاع النهار: عقوبات بالسجن وغرامات خرافية وتساؤلات حول اداء نيابة محكمة بير مراد رايس. محكمة بير مراد رايس كانت يعني حكمت على النهار بمبلغ مليار سنتيم، والبارح يعني الصحفي تاع النهار كان يعني في رهن الحبس المؤقت. كيفاش تشوف يعني مثل هذه الممارسات على الصحفيين مسيو نقاز؟ L'Algérie doit devenir un état de droit réel. وهذا l'état de droit n'est possible qu'avec une justice indépendante. Il faut que la justice تاعنا تكون حرية تاع الصح indépendante. و c'est vrai عندنا مشكل مع la liberté d'expression في الجزائر. C'est pas possible, الجزائر ne respecte pas la liberté d'expression. Mais la liberté d'expression, il a fallu la responsabilité. Donc, إن شاء الله, لو كان نولي رئيس الجزائر, je garantirai la liberté d'expression, mais avec une éthique de responsabilité. مسيو نكاز، وكان تولي رئيس جمهوريه، كيفاش دير اول خطابك باللغة الفرنسيه؟ اول خطاب، كيفاش تلقي اول خطاب؟ شوف، الجزائر ما علمتنيش اللغة العربيه، لان هذو ال7 ملايين جزائريين يسكنوا في الخارج، الجزائر سمحت فيهم. Il n'y a pas d'école pour former à la langue arabe ou berbère les Algériens qui vivent à l'étranger. بصح ان شاء الله نتعلمها مليح اللغة وبشويه بشويه. تتعلم، تعلم العربيه؟ كل يوم عندي 4 سوايع. 4 سوايع وين؟ 4 سوايع. عندي واحد j'ai un professeur معايا اللي ندير الحملة معايا، نتعلم بشوية بشويه. وشنو الامور اللي لقيت فيها صعوبة في العربية مثلا؟ La grammaire، la grammaire وهذه الشكل الفني، هذيك الفني صعيبه. الشكل. بصح شوية شويه، بصح heureusement بابا وما علموني شوية شوية العربيه. الدارجه تسلكها. نسلك راسي شويه، بصح مازال قدام، ان شاء الله نتعلمها مليح ان شاء الله، كيما رئيس الشاذلي بن جديد كما ولا كيما رئيس premier ministre تاعنا. Premier ministre، premier ministre، voilà، شوية شويه. Très bien monsieur نقاز، نروحوا نشوفوا الكاريكاتير تاع اليوم. اعطونا الكاريكاتير من فضلكم. Voilà سيد نقاز، هذا هو الكاريكاتير تاع اليوم. كما راك تشوف، في غرفة مظلمه، une chambre sombre noire، جريدة وفيها سلسله، يعني فيها سلسله، une chaîne هيدا اللي توضح يعني وكانها مقيده. وش تعليقك مسيو نقاز؟ كما قلت لك الساعه، الحرية الصحافة هي الساس الديمقراطية. S'il n'y a pas de liberté d'expression, il n'y a pas de démocratie. الجزائر elle fait partie de ce qu'on appelle la troisième catégorie des démocraties. كاين les démocraties réelles، يعني كان الحقوق الإنسانية qui sont respectées، كما الولايات المتحدة، فرنسا، بلجيكا، اسبانيا. كاين les pays اللي ما فيهمش الديمقراطية كما la Chine، الشينا. وكاين هذو البلدان في الاوساط، يعني au milieu، كما الجزائر، كاين la démocratie théorique وفي الصح راهي بين وبين. لازم ان شاء الله الجزائر تولي une vraie démocratie avec une vraie liberté d'expression. نعطيكم مثال، un exemple. Depuis que j'ai déclaré ma candidature, et les chaînes privées ou les journaux privés يعني يهضروا على الحملة تاعي، بصح les chaînes officielles والو. C'est un problème، مشكل هذا. وكتبت لهم، قلت لهم علاش؟ كاش ما كاين وجهي ما عجبكمش ولا هضره تاعي ولا شكل؟ Non، شكلك جميل مسيو نكاز على الفكرة يعني. لا، يعني باه تهتم بشكلك بزاف مسيو نكاز يعني ولا في les normes؟ Normal، normal، بسيط، normal، citoyen simple. التحليقه. فيستا كيما انت، قمجه كيما انت، يعني رانا كاع كيف كيف. Non, il faut faire un effort au niveau de la liberté d'expression, il faut la garantir. إن شاء الله, si je deviens président, je garantirai la liberté de la presse et la liberté d'expression dans notre pays. طيب. انا la liberté راهي في الدم تاعي، الحرية راهي في الدم تاعي وراهي في الدم كاع الشعب الجزائري، بصح لازم تكون حاجة يعني réelle. Réelle. سيد نقاز، انا دائما نغلط نقول لك نكاز، لكن تاكدت اليوم انه نقاز ماشي نكاز، لانه بالفرنسيه يخطئون يكتبوا الكا لكن هي قاف بالعربيه، هكذا نقاز. طيب سيد نقاز، شكرا جزيلا لك اللي حضرت معنا اليوم. سيد نقاز، ما حصلكش موقف انك يعني دفعت اموال هنا في الجزائر من اجل يعني قضية او اخرى او؟ شوف، aujourd'hui je suis un candidat et je suis uniquement candidat pour la jeunesse et le changement. هذا هو l'objectif تاعي، هذا هو الحال تاعي. Le reste تغيير الشباب. Voilà، حاجة اخرى من بعد نشوفوا ان شاء الله. لو تجيك زعما فرصة باش تدفع مال حتى تحصل على 75 الف توقيع؟ علاه؟ عندنا في الديمقراطية نتكلم مع الشعب، ندير les réunions publiques، ماشي قضية تاع مال، قضية تاع ديمقراطيه، قضية تاع لازم واحد يتحرك في كاع كل الولايات تاع الجزائر، ماشي قضية تاع مال. C'est une question de volonté et une question de principe. Je suis un homme de principe et personne ne m'achètera. حتى واحد ما يشرينيش انا. طيب يا مسيو نكاز، طيب قلنا كلمة اخيره. Merci pour l'invitation. Vraiment, je suis très content. بكرت صباح من الزوج تاع الصباح جيت هنايا للجزائر العاصمه، والحمد لله راني فرحان باللي نتكلم شوية مع الشعب الجزائري على بالنسبة للانتخابات الرئاسيه، ونتمنى باللي les Algériens يروحوا يفوتوا ان شاء الله. واللي باغي يهضر معايا، يتكلم معايا في فيسبوك ولا في انترنت، عندي واحد ال site internet يسموه nekazprésident.com. nekazprésident.com. عندك فيسبوك؟ عندي فيسبوك، عندي 41000 fans، وكل يوم نهضر ونكتب مع الناس، بالك 1000 ولا 1500 واحد. عندي plus 2000، 2500 ايميل يجوا لي كل يوم. Franchement الحمد لله، راني نشوف بلي الشبيبة راهي تفطن، وان شاء الله من هاك القدام. Mais ça va, les choses marchent en Algérie, monsieur Nekkaz. Il y a des choses qui marchent et d'autres qui ne marchent pas. Et moi, je vais mettre l'accent sur les choses qui ne marchent pas. كيما la 3G اللي ما جاتش. المغرب، كنا نهضروا على المغرب، هو راه في 4G وحنا في 3G، حشومه. مسيو نقاز، علاش تدافع بزاف على المغرب؟ عندك علاقات معاهم، مع المغرب؟ Bien sûr، عندي علاقات مع تونس، مع المغرب. لكن مع شفتك لما تكلمنا على المغرب وليت لا يعني تعرف علاه؟ تهضر بنبره عالية يعني. لا، نقول لك ولا انا كي نشوف تلفزيون ولا نقرا الجريدة ونشوف بلي دائما نحوسوا لي مشاكل مع ما jamais، احنا ما كان حتى صحيفة اهانت يعني الشعب المغربي. نشوف، انا مسلم. معليش مسيو نقاز، انا مانيش ندافع، انا مانيش انا راني باغي باللي الجزائريين حتى انا نتكلم لك الواقع. حلوا شويه. شكون اللي باد صح مسيو نقاز، قول لي برك، شكون اللي بادر بغلق الحدود؟ المغرب هو اللي علق. المغرب. Oui صح. هل تجرأ جزائري وهبط علم المغرب؟ المغرب ثاني. المغرب هو اللي هبط علم الجزائر. علاش ما تدافعش على الجزائر مسيو نقاز؟ دوك الجزائريين يقول لك هو يدافع على المغرب. لا لا، نتفاهموا. تروح لك شوية شعبيه. لا، انا قلت لك je suis un homme de principe، je ne suis pas là pour faire plaisir. المغرب دار غلطه كبيره، صح. كاين la diplomatie، نتفاهموا معاهم، نهضروا، اروحوا، مرحبا بكم، واش هذا المشكل معكم؟ علاه عرفتونا الحدود؟ علاه العلم تاعنا يعني قلعتوا من ال consulat تاعنا؟ علاش؟ هذه يسموها la diplomatie. مانيش باغي باللي بين الجزائر والمغرب كيما الضربة تاع الذراري في المدرسه. لا، ماشي هذه لا السياسه. راني باغي نديروا قوة مغربيه، grande force maghrébine بين المغرب، موريتانيا، الجزائر، تونس، ليبيا، هكاك نتحدوا يعني في رحبه. برنامج القذافي يعني. يا ودي برنامج n'importe qui اللي عنده شوية فهمه وراه باغي باللي نخرج من الازمة هذه وهذه la dépendance des hydrocarbures. شوية نفطنوا، لازم نفطنوا شويه. Il faut pas qu'on reste مع هذو les divisions. هذو les divisions ما يوصلونا على حتى حد، ça va nous mener nulle part. Il faut s'ouvrir, mais il faut lutter contre la drogue. هذه ضربه تاع la drogue، هذا مشكل كبير. On peut le faire، نحلوا الحدود ونديروا 30 000 personnes qui vont surveiller la frontière. Il n'y a pas un gramme de shit, il n'y a pas un gramme de drogue, un gramme de kif qui va 30 000 personnes, M. Nekkaz. Bien sûr. Au début, il faut mettre le paquet. ونقولوا les Marocains, attention, il faut surveiller vos frontières. Ça, c'est possible, mais il faut une volonté politique. كما قلت لك ساعة كنت في مغنية، دار ورطاني كان هنا ويخلي الناس يفوتوا. المشكل عند من؟ عند المغرب ولا عند الجزائر؟ هذا السؤال. الجزائرية اللي تصنع المخدرات؟ مش تصنع، تخليهم يفوتوا. وانا لو كان نقول يا رئيس ان شاء الله ما يفوتوش. هذه la réalité. الناس هم قاعدين في ولاية تاعهم، انا ندور في كل ولايات واني نشوف بعينيا. يا الشعب الجزائري افطن، ما تامنش شرا يقول لك هذا الجريد، هذا telle personnalité. حل عينيك وشوف بعينك. بسم الله، يروحوا في رحبه مغنيه ونشوفوا نهار. Vous êtes d'accord ou pas? D'accord. ايه بسم الله، ومن بعد تقولوا لي ولا كان je dis vrai ou je dis faux. يعطيك الصحة مسي نقاز، شكرا جزيلا رشيد نقاز. مشاهدينا، نروح نشوفوا مجموعة من الأخبار اللي يرصدها عبد النور رحاب في فقرة راهم يقولوا.